هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تغيير القرص الصلب في جهاز لينوفو ايديباد يعتبر عملية سهلة إذا اتبعت الخطوات الصحيحة. في هذا الدليل سنقودك خطوة بخطوة لتغيير القرص الصلب الخاص بك. تأكد من تجهيز الأدوات اللازمة مثل براغي، قرص صلب جديد، وكمبيوتر محمول. استعدادات أولية. قبل أن تبدأ تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. اترك الجهاز لبضع دقائق حتى يبرد. فتح الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي المثبتة على الغطاء الخلفي للجهاز. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتجنب فقدانها. فك القرص الصلب القديم. بعد فتح الغطاء ابحث عن القرص الصلب. ستجد سلكا موصولا به. قم بفك السلك برفق ثم قم بإزالة القرص الصلب من مكانه. تأكد من تذكر كيفية توصيله لاحقا. تركيب القرص الصلب الجديد. خذ القرص الصلب الجديد وقم بتوصيله بنفس الطريقة التي كان عليها القرص القديم. تأكد من تثبيته جيدا. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد التأكد من تثبيت القرص الصلب قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي بإحكام. تشغيل الجهاز. قم بتوصيل الجهاز مرة أخرى بالكهرباء وتشغيله. تأكد من أن الجهاز يتعرف على القرص الصلب الجديد. يمكنك الدخول إلى بيوس للتأكد من ذلك. إذا واجهتك أي مشاكل خلال العملية يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها، حيث نقوم بفحص الجهاز وتحديد المشكلة بدقة. كما نوفر خدمة الاستلام من المنزل، حيث نقوم بأخذ الجهاز منك وإعادته بعد الإصلاح. قبل إجراء أي إصلاحات سنقدم لك تقدير التكلفة بشكل واضح حتى تكون على دراية بكل ما يتعلق بالإصلاحات التي ستتم. تأكد من متابعة التعليمات بعناية، وستتمكن من تغيير القرص الصلب بجهاز لينوفو ايديباد بنجاح. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.